السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم حبايبي في مطبخ أم حمدي أكل البلد. ازيكم النهاردة؟ يا رب تكونوا بألف خير وصحة يا رب. النهاردة يا جماعة إن شاء الله بإذن الله هعمل العشوة حلوة. هعمل لكم الكبدة يا جماعة العصافيري بتاعت عربيات الشارع. يا جماعة كيلو كبدة هي، بس أهم حاجة لما تيجي تعمليها بقى عشان تعمليها عصافيري لازم تكون يا جماعة مجمدة. يعني شوفي مجمدة معايا اهي. نعملها بقى كده، شوفي بتبقى كده. نعمل دقيقة واحدة خرطة كده عشان تشوفي. شوفي لازم تبقى كده يا جماعة زي عربية الشارع. اهي شوفي بتبقى ازاي. بس اوريكي بس اهي، شوفي بتبقى ازاي اهي. هي دي يا جماعة بتبقى كده في الشرقاء في الشندوتش كده اهي. طبق هنا طبعا متغسليهاش، خلي بالك اوعي تغسلي الكبدة. كده اهي. يبقى هنا طب تعمليها بسرعة يا جماعة لأن الجو حر. شوفي عاملة ازاي معاكي اهي، بتبقى كده. بس اوريها لك بس. اهي طبعا بس مش مستحملة لأن الجو حر، فهي الشاي اللي فيها على طول بسرعة يعني كده بسرعة. شوفوا يا حبايبي بصوا ما شاء الله يا جماعه. لازم تبقى كده معاكي كده اهو، ما تحطيش فيها اي ميه. يعني حتى المطبيه اللي انت بتعملي فيها تبقى معاكي ناشفه، ما يبقاش فيها اي ميه خالص. دلوقتي يا حبايبي خلاص اهو نشوفوا قطعت ما شاء الله الكبده اهي خلاص. ما حطيتش عليها اي حاجه خالص ولا غسلتها. هنجيب لها كده طبق عشان نعمل الخلطه بتاعتها باذن الله. هتجيبي كده يعني طالما كيلو هتحط هي راس توم كده اهي تفرميها كويس. طبعا التوابل يا جماعه بتاعتها ماهيش كتير. تحط كده اهي كده 3/4 كده معلقه يا جماعه من دي كده كزبره. بتحط برضو زيها برضو كمون. تحط بقى كده برضو زيها برضو فلفل اهو بس. نجيب بقى الخل. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا خل ام حمزه ايوه حبه قلبي. هتحط كده ربع فنجان. بالظبط يا جماعه الخلطه بتاعت شمها كده وانت خارج كده على العربيه بتاعت الكبده هي دي بالظبط. انا نحط لها شويه ملح بالمره كده هي بس. نص معلقه برضه كده برضه
طبعا تقلبها كده كويس كده اهو، ولازم تسيبها كده يا جماعه كده في الخلطه كده عشان تشرب الخل تتخمر بقى، يعني الريحه بتاعتها كده مميزه. طبعا هنسيبها بقى كده بقى ونروح نشتغل في الكبده على طول. طبعا انا ما عنديش ليا، لكن انا هتصرف واحط معلقتين كده كبار سمنه، احط عليهم شويه زيت. يا قلبي يا جماعه لازم يا جماعه الزيت يبقى نار معايا، بصي ويا ريت في صينيه، بصينيه بيكون احسن، يعني شوفي لازم يسخن معايا كده يبقى نار معايا. طبعا خلي بالك اهم حاجه مع النار عاليه، النار عاليه على اخر حاجه، مش عايزين الكبده تنزل ميه ولا تجلد معانا لما تبرد. طبعا الراجل بيعملها كده. بسم الله الرحمن الرحيم، هنحطها كده على طول اهو. شوفي قلبي يا جماعه من غير اي حاجه اهو، شوفي اللي انا هعمله اهي، هجيبها كده. طبعا بتاع النار معايا، حاول بس كده اهو. شوفي كده احاول افكيها، يعني احاول كده تفكيها اهو. شوفوا حبايبي اهو بعد يا جماعه 10 دقايق بصي عامله ازاي معايا شربات اهي يا جماعه، ما شاء الله الله اكتر يعني اهي. طبعا نقلبها كده من تحت بقى كده لفوق كده اهو اهو. شوفي نفتح بقى كده، نفتح بقى كده زي الراجل يا جماعه بالظبط بتاع العربيه. خليكي معايا اهو. طبعا زي ما انا قلت لك كده حطي هنا كده اهو شويه فلفله كده يا جماعه كده عندي كده مجمده اهي ما شاء الله. بصي في الوسط كده انا عايزاهم كده في الوسط، لان طبعا هم لسه مجمدين اهي كده، عشان لو هتنزل حاجه تنزل فين، تنزل في مكانها تتبخر على طول. لكن يا جماعه الكبده في الجوانب اهي، في الجوانب. خليكي معايا. هنسيبها كده يا جماعه كده 10 دقايق بس، انا عايزاها كده 10 دقايق. بعد كده هعملهم مع بعض. طبعا ده يا جماعه ما ينفعش تحطي فيها طماطم، يعني دي ما ينفعش طماطم، دي الطماطم بقى نبلع بيها بره على جنب كده، هنعمل السندوتش تكون انت مقطعه. لكن طبعا خلي بالك لو احنا حطينا فيها طماطم هنقلبها اسكندراني. طب احنا لا، احنا عايزين يا جماعه بالظبط. طبعا كده خلاص جت ال10 دقايق، نقلب بقى الطعامه دي مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا لسه يا جماعه ما حطيتش فيها اي حاجه. شوفي العسل، العسل ده اهو اهو. بسم الله ما شاء الله الله اكبر يعني. طبعا لسه يا جماعه النار عاليه، ما تحطيش عليها النار خالص، ما تخافيش عليها، مش هتتحرق منك ولا حاجه، طالما انت بتقلبيها يبقى معاكي تمام. طبعا هنحط بقى كده وقت كده كده معلقه سكر اهو. شوفي كده السكر يا جماعه بيكملها وبيكملها طعمه حلو خالص. اهي شوفي
كده يا جماعه بقى هنسيبها بقى كده اهون. دلوقتي اهم حاجه انا عايزه يا جماعه ان انا الخطاب ده معايا كده يفضل اخضر كده معايا كده، يعني الكبده معايا ما شاء الله تستوي معايا، تستوي معايا ما شاء الله اهي. شوفي بضغط عليها، شوفي صباعي بيبص فيها اهي. طيب نعمل ايه بقى بسرعه؟ نحط عليها يا جماعه بقى الخلطه بتاعتها بقى، بقى الراجل. الله شوفوا يا جماعه. طبعا انا عملت مره يا جماعه الكبده بطرق كتير، دي بقى طريقه يا جماعه عربيه بتاعت الكبده العسل بتاعتنا. شوفي الله ايه الطعمه دي. بصي اهي كده. طبعا لسه يا جماعه النار عاليه عاليه لان انا قدامها اهي، مفيش يا جماعه في البتاع خالص الا الماده الدهنيه اللي انا حاطاها. طبعا انت عايزه تطعميها وتبقى معاكي كويسه، زي ما قلت لك كده ما عندكش ليا مش مشكله، حطي معلقتين كبار سمنه مع شويه زيت وخلاص انسي بقى اهو. شوفي اهو. اخر حاجه بقى باذن الله بقى ان شاء الله يا جماعه لو هنشوفها بقى لو احتاجت ملح كده. خلاص يا جماعه ما شاء الله تستوي معانا هي. طبعا الريحه بتاعتها الله اكبر. كده يا جماعه طالما انت بتمسكيها كده وتقاها كده راح يعني صبع كده بيخش فيها كده بتخش مرحله السويه. نعمل ايه؟ نوطي النار عليها ونكمل سويه. نوطي النار عشان مانيش عايزه الثوم اللي فيها يتحرق. نوطي النار كده متوسط، نسيبها بقى مع نفسها بقى كده بقى ان شاء الله كده عشان تنزل الصوص بتاع الطعم ده اهو. ما شاء الله الله اكبر يعني اهو يا حبيبتي. يا رب كده الفيديو الحلو ده يا جماعه يعجبكم ان شاء الله اهو. ما تنسوش بقى ام حمزه كده في الاشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان باذن الله كده يوصلوا كل جديد. طب اقول بقى لحبايبكم بقى وبركك بقى اقول لام حمزه يا جماعه الاكل البلدي اهي. بصي اهو كده. طبعا شوفوا بقى ما شاء الله يا جماعه ده بسم الله ما شاء الله كيلو. طيب قولي لو الكيلو ده بأمانة ربنا كده هتعملي منها سندوتشات. طبعا يا جماعه السندوتشات معلقتين كده. سندوتش عندنا هنا والله 25 جنيه بكده معلقتين. وبقى تخيلي بقى الكميه دي ما شاء الله تعالى لك كام، يعني تعالى لك كام 300 جنيه سندوتشات اهي. لما تعملي احسن في بيتك احسن اهو وتاكلي ولادك وجوزك اهو. طبعا دلوقتي الظروف صعبه، تعملي في بيتك احسن كده اهو. نشوف الطريقه بتاعتي كده اهو تعجبك والله. انا سايبه التليفون يا جماعه اهو عشان تشوفيه وتعمليه باذن الله كده زي ان شاء الله. شوفي ابتدى خلاص ابتدى يا جماعه الزيت اهو خلاص تشرب الزيت اهو. الماده الدهنيه بتاعتها بقت معانا زي العسل ازاي. طبعا ما عادش بقى الا خلاص الا 10 دقايق بس وهنصفى عليها بقى وناكل بقى هم يا جماعه اهو. دلوقتي بقى هنحط لها بس شويه ملح عشان ما تحطش لا صلصه ولا تحط حاجه خالص يا جماعه. احنا عايزينها كده بالظبط اهي. بصي كده نقلب بقى كده. طبعا انا حط ليمون حط ليمون بس انا يعني بيني وبينك يعني هو الخل يا جماعه في الطريقه دي 100 100 ما شاء الله. ريحه بس عسل يا جماعه والله. شم الريحه معايا اهو. طبعا بقى بدي بقى ادوقها كده واشوفها كده الطعم بتاعتها ايه. شوفي ابنها كمان كده يا جماعه. اخدت معلقه كبيره ملح وحاطه نص معلقه في الخليط في التتبيله وحاطين نص معلقه بعد كده واحنا بنعملها كده دلوقتي يبقى اخرت معلقه بس كبيره. طبعا لو انت
طبعا انت لو انت حطيتي بقى حطيتي ليمون، حطي بس نص معلقه بس، نص معلقه يا جماعه ملح، لان انت هتحطي خل وهتحطي ليمون وهتحطي ملح، يبقى خلاص هتبوظ معاك. شوفي اهي. طبعا ده انا مع التقليب على طول زي كده، راجل كده ما بيقل الساعه على طول زي كده اهو. حبيبي يا جماعه بس ما شاء الله، شوفي اهي كده خلاص يا جماعه، هي ما شاء الله ما عادش خلاص محتاجه بقى حاجه خالص. خلينا ايه نحط عليها بقى كده. حبيبي اهو يا جماعه بصي ما شاء الله. طبعا بقى نحط بقى الطماطم بقى يا جماعه اهي. عملنا صينيه ما شاء الله يا جماعه، هي عسل اهي اهي كده اهي. ايه رايك اهي يا جماعه؟ تاكليها بقى جنب طحينه، تاكليها زي ما انت عايزه اهي يا جماعه ما شاء الله الله اكبر يعني. اهي حاجه تفتح النفس، وكفايه الريحه بس بتاعتها بس. طبعا ايه ما شاء الله. لو عجبك الفيديو بقى ما تنسيش بقى تشتركي في قناتي وتفعلي زر الجرس عشان ان شاء الله باذن الله كده يوصلك كل جديد. اه حبايبي اتفضلوا يا بالهنا والشفا. يا ريت تجربيها باذن الله كده زي بطريقتي بالظبط، والله ما تندمي وما عادش تشتريها من بره خالص. يلا حبايبي مع السلامه.